يعطيكم العافية أحبائي المشاهدين. اليوم إن شاء الله بساوي لكم حلا الكاستر بالبسكويت والبرتقال. عندي المقادير، 2.5 كبار من المي، وعندي تقريبا 3 باكيتات من البسكوت طبعا حسب حجم القالب، وعندي نص كاسة من السكر طبعا السكر حسب رغبتكم، 4 معالق من النشا، 4 معالق كبيرة من حليب البودرة، فيكم تستخدموا كمان حليب عادي، وعندي بشر برتقالي أو ليمونة، وعندي حبة من البيض. هلا بسم الله نبلش بالطريقة. هلا هون على البارد بنضيف المي، بسم الله، بنضيف الحليب، بنضيف النشا، بسم الله، بنضيف برش البرتقال والسكر، بنحرك ليذوب السكر. هلا هون بعد ما ذاب السكر بنضيف حبة البيض، بسم الله، بنضيف كمان الفانيليا، نرفعهم على الغاز طبعا مع التحريك لحتى يتجانس عنا الخليط. هلا هون مثل ما شايفين جانس عنا الخليط، بنخليه تقريبا دقيقة، بعدين طبعا اختياري بنضيف علبة من القشطة. هلا هون بنضيف علبة القشطة، بسم الله. طبعا طفيت الغاز انا، تعطيها طعمة طيبة، بسم الله، فيكم تستغنوا عنها. نحرك. شوفوا ما شاء الله اخذت عنا هذا القوام. هلا ننتقل للمرحلة الثانية. هلا هون عندي هذا القالب طبعا او صينية او جات بايركس عندكم، بنصف الطبقة من البسكوت بهذا الشكل. هلا هون حطينا اول طبقة، بنضيف كمية من الكريمة، هلا هون بسم الله بنمدها بشكل متساوي. هلا هون بنحط الطبقة الثانية من البسكوت. هلا هون بنضيف كمان طبقة من الكريمة، بسم الله. هلا هون بنضيف الطبقة الثالثة. طبعا طبقات حسب رغبتكم، طبعا إذا بدكم تضيفوا طبقات أكثر فيكم تضاعفوا كمية الكريمة. هلا من هون بنضيف آخر طبقة من الكريمة اللي عنا إياها. هلا هون بنحط آخر طبقة من البسكوت. هلا هون نستنى القالب لحتى يبرد تماما عنا، بعدين إن شاء الله بنضيف الطبقة الأخيرة. هلا هون بدنا نساوي آخر طبقة. بسم الله، عندي كوبين من البردقان، 3 معالق كبيرة من النشا، 4 معالق من السكر، بسم الله. بنحرك على البارد ونرفعه على الغاز. طبعا نستمر بالتحريك بهذا الشكل حتى يتجانس عنا الخليط. هلا اذا شفتوا الخليط اخواتي رخو كمان ضيفوا نص معلقة كبيرة من النشا لحتى يتجانس عنا. بعد دقيقة تقريبا نطفي عليه. هلا هون الخليط صار عنا متجانس، بسم الله. بعد ما برد عنا القالب بنصبه فوق القالب، بسم الله. هلا بعد ما صبينا الخليط شوفوا ما شاء الله، هلا بنترك القالب طبعا يبرد تماما، يكون جاهز عنا ان شاء الله. هلا هون بعد ما برد بنحرر الاطراف بهذا الشكل. هلا هون بسم الله ما شاء الله النتيجة النهائية. هلا هون بسم الله اقطع معكم قطعة. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا ما شاء الله الطبقات، إن شاء الله يا رب ألف صحة وهنا. وإذا عجبتكم وصفتي لا تنسوني من الاشتراكات والإعجابات. ألف صحة وهنا.